بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه فيما يحبه ربنا ويرضى. خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في حلقة جديدة من السيرة النبوية. إلا كنتي باقي ما تفرجتيش في الأجزاء الأولى راه غنخلي لكم اللينك في الديسكريبشن، وإلا كنتي جديد وأول مرة غادي تشوف القناة فمرحبا بك. ما عليك إلا أنك تشترك وتفعل الجرس ودعمنا بزر الإعجاب وتصحح لي شي غلط في لي كومونتير أو لا تخلي لي شي كلمة محفزة. ما كانش عندك الانستغرام ديالي، ها هو الانستغرام ديالي. وبلا ما نطول عليكم ندوزو ديريكت للحلقة ديالنا. في الحلقة اللي فات هضرنا على الفترة اللي قبل الوحي ومن بعد ما جاه صلى الله عليه وسلم الوحي، والطريقة باش جاه والطريقة باش استقبلوا، والأحداث اللي توالاو من بعد ما جاه هذا النور الهادي. وهضرنا كذلك على الناس الأولين اللي دخلوا الإسلام. هنا النبي صلى الله عليه وسلم صافي تأمر أنه يصدع بالدعوة، فاصدع بما تؤمر. دابا ماشي غير توصل الدعوة للناس صحابك والناس اللي قراب ليك وعائلتك والناس اللي معاك في الدار، دابا خص الناس كاملين يعرفوا بهذه الدعوة هذه. في ذاك الصباح نيت فاش جا هذا الأمر هذا، طلع النبي صلى الله عليه وسلم لواحد الجبل. داك الجبل سميتو جبل أبي قبيس. هذا الجبل هذا اللي كان قريب من الكعبة، هو اللي تبنى فيه دابا القصر الملكي ديال السعودية. بما أنه واحد الجبل اللي قريب من الكعبة، يعني اوتوماتيكمون الناس اللي كاينين حدا الكعبه ما غاديش يبان لهم شنو جاي من مور داك الجبل. وطلع النبي صلى الله عليه وسلم الفوق جبل ابي قبيس، طلعوا بدا كيغوت بالجهد: وصباحا وصباحا، زعما بحال واحد لالارم اللي تيديروها العرب الا كانت شي فاجعه ولا شي خطر جاي مع الصباح. الناس ديال مكه سمعت هاد الغوات تيسولوا شكون هذا اللي كيغوت، قالوا الصادق الامين. لا يعني كاينه شي حاجه، ما فايتش ليه دار هاد الحاله هادي، يعني فاش دارها يعني راه كاينه شي حاجه اللي خطيره. وهنا تجمعات قريش كلها عند جبل ابي قبيس، تجمعوا كاملين وكيشوفوا النبي صلى الله عليه وسلم هو يوقف فوق داك الجبل وهو يقول لهم: دابا الا قلت لكم انه كاين واحد الجيش مور هاد الجبل جاي قاصدكم وجاي هاجم عليكم، غادي تيقوني؟ هما يقولوا ليه: من طبيعه الحال حنا ما عمرنا ولفنا فيك الكذوب، وهادشي ما عمره ما كان فيك، ما عهدنا عنك كذبا قط. نتيقوك، علاش ما نتيقوكش؟ قال لهم: فإني نذير لكم بين يدي عذاب أليم. وبدا صلى الله عليه وسلم كيعاود ليهم على القصة وأنه هو رسول الله، وبدا كيدعيهم للدعوة للإسلام. هنا أبو العزة اللي من بعد غادي يتسمى بأبا لهب قال ليه: تبا لك ألهذا جمعتنا؟ ما خلين همومنا وشغالنا وجمعنا باش تقول لنا هذا الخرطي هذا وتقول لنا هاد جوج كلمات تبا لك. هنا بداو الناس كيتفرقوا، بدا أبا لهب تيفرق فيهم وتيجري عليهم حتى ما بقى حتى شي واحد واقف قدام النبي صلى الله عليه وسلم. وشكون جرى عليهم؟ عمو صلى الله عليه وسلم، عمو أبا لهب. وفي البلاصة هبطوا الآيات الكريمة اللي كيقولوا: بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. كانت مرت أبا لهب كتهز الحطب لعامر شوك، وكانت كتقلب على الطريق اللي كيدوز منها النبي صلى الله عليه وسلم، وكتلوح داك الحطب باش الا داز النبي صلى الله عليه وسلم من ديك الطريق داك الشوك يتخشى في رجليه الكريمه وتسبب ليه اذى مهم يديرونجيوه في حياته. وامرأته حمالة الحطب، من هنا جات في جيدها يعني في عنقها حبل من مسد، يعني واحد الحبل من العافيه، عذاب ليها لداكشي اللي كانت كديرو للنبي صلى الله عليه وسلم.
النبي صلى الله عليه وسلم تأمر انه يبلغ الدعوه للعشيره ديالو اللي قراب بعدا. داكشي علاش جمع بنو عبد المطلب كلهم عنده في الدار، لكن لقيت فاش بغى يهضر هو ينطق عمو ابو لهب، قال له يا محمد الا جمعتينا باش تهضر لينا على الدين ديالك فغير سكت، حسن لك حنا راه ماشي انتيغيسي وما باغيينش نسمعوا هذا الشيء. النبي صلى الله عليه وسلم فهم وعرف انه الظروف ما مواتياش وماشي ملائمه انه يدعي للدعوه ديالو، وبقى ساكت صلى الله عليه وسلم. من بعد ما داز هذا النهار هذا عاود عرض عليهم صلى الله عليه وسلم، لكن هذه المره بلا ما يعيط على ابا لهب. عرض عليهم العشاء وتعشاو، من بعد ما كرمهم وسالاو بدا يهضر فيهم ويخطب فيهم، بدا يهضر معاهم واحد بواحد حتى وصل لعماماته ويقول لها يا صفية لا أغني عنك من الله شيئا، يا فلان لا أغني عنك من الله شيئا. وبدا هكا كيهضر معاهم واحد بواحد، قال لهم انا راه ما غاديش نقدر انني ننقذكم، نتوما بوحدكم اللي تقدروا انكم تنقذوا راسكم. وهنا بدا كيعاود لهم على الدين ديالو وشنو هو ومنين جا وكيفاش. ومن طبيعه الحال منهم اللي سلموا ومنهم اللي ما سلموش. من بين الناس اللي دخلوا الاسلام في هذه الجلسه هذه كانت هي صفيه بنت عبد المطلب، هي الام ديال الزبير بن العوام اللي عاودنا القصه ديالو في الحلقه اللي فات، كيفاش حتى هو دخل الاسلام مع انه كان باقي صغير وغير ولد 16 عام. هنا النبي صلى الله عليه وسلم ما حبسش في الدعوه ديالو، بالعكس عاد ما زاد كينشرها وزاد كيدوي مع الناس وهذا. لكن الاغلبيه من الناس اللي كيدخلوا الاسلام كانوا غير الضعفاء والفقراء والعبيد ديال قريش، الناس اللي لاباس عليهم قليل فاش تلقى شي واحد دخل الاسلام في هذه الفتره هذه. ومن بين الناس اللي دخلوا للدين ديك الفتره كان واحد السيد سميتو ياسر ومرته سميه مع ولده عمار، كانوا تا هما من الضعفاء ولكن دخلوا في دين الله سبحانه وتعالى. وخباب بن الارث وبلال وصهيب الرومي وعمار بن فهيره وعبد الله بن مسعود وهاكا بزاف ديال الصحابه رضي الله عنهم اجمعين. مجموعه من الصحابه اللي دخلوا الاسلام في هذه الفتره هذه، لكن اغلبهم كانوا عبيد ولا كانوا نيت احرار، ولكن ما كانش عندهم الكلمه، ما كانش عندهم حتى شي شرف داخل مكه، وكلمتهم ماشي مسموعه، يعني غير دوك السكان البسطاء جدا ديال مكه، ما كانش عندهم عصبه، يعني ما كانوش من دوك العائلات الكبار اللي عندهم الجوار وعندهم الحمايه وهذا، غير بسطاء بزاف. ما علينا، بغينا غير نذكروا بعض الناس اللي دخلوا الاسلام في ديك الفتره. ابو بكر الصديق من بعد ما سلم ومن بعد ما مشى عند دوك الصحابه اللي ذكرناهم في الحلقه اللي فات، بغى انه تا هو يصدع بالدعوه ويزيد ينشرها في مكه، مع انه في هذا الوقت كانت قريش صافي بدات كتمنع النشر ديال هذه الدعوه هذه. فابو بكر رضي الله عنه كان مصر على انه يدعي الناس لدعوه الله سبحانه وتعالى وانهم يدخلوا لهذه الدعوه هذه. داكشي علاش مشى للكعبه وبدا كيقرا القران بصوت عالي. باش ما ننساش ابو بكر في ذاك الوقت كان من اسياد مكه، مع ذلك ما رحموش، كما قلنا كانت نشره ديال هاد الدين هذا وهاد الدعوه هذه كانت منعوها القريشيين. داكشي علاش مهما انه كان سيد من الساده ديالهم ما داروش بحسابها وشدوه وعصوه مزيان وتكرفصوا عليه مزيان، لدرجه انهم كيقولوا ما تقدرش تعرفوا من وجهه الا شفتيه في المره الاولى من كثره الدم اللي كان على وجهه بسبب ديك العصا اللي كلاها رضي الله عنه. ومن بين الناس عاوتاني اللي بغاو يقلدوا ابو بكر الصديق وبغاو يصدعوا بالدعوه وبغاو ينشروها بنفس الطريقه كما دار ابو بكر الصديق، كان واحد السيد سميتو عبد الله بن مسعود. هذا عبد الله بن مسعود كان رقيق بزاف، لدرجه انه ديك الوقيته في مكه كانوا كيتنمروا عليه وكيضحكوا عليه بحال تقدر تقول سباغيتي غاده. فالنبي صلى الله عليه وسلم من بعد فاش مشاو للمدينه كان عبد الله بن مسعود واحد المره طالع لواحد النخله طالع يحيد التمر، وكانوا الصحابه كلهم جالسين ومقابلينه، وواحد اللحظه هو يتهز داك السروال ديالو وبانوا رجليه رقاق، والصحابه كاملين اللي كانوا تما تيضحكوا عليه وشابعين عليه ضحك. هنا النبي صلى الله عليه وسلم هضر وقال لهم
واش كتضحكوا على الرق ديال عبد الله بن مسعود؟ قال لهم صلى الله عليه وسلم واش كتضحكوا على الرجلين ديال عبد الله بن مسعود؟ تعجب، قال لهم والله هاد الرجلين اللي كتشوفوا فيهم رقاق بهذه الطريقه هذه الى انهم اتقل من جبل احد في الميزان. مهم نرجعوا للزمان ديالنا اللي داويين فيه. هذا عبد الله بن مسعود حتى هو كما قلنا باغي يصدع بالدعوه، وغاما قال ليه راسو انه يقلد ابو بكر الصديق، وانه مشى للكعبه وبدا كيقرا سوره الرحمن بالجهد، يقرا بواحد الصوت عالي كلشي كيسمعوا، وتجمعات عليه قريش كلها بداو كيضربوه وهو مكمل ما باغيش يسالي، وهما كيضربوه وهو باقي تيقرا ما سكتش حتى سالها رضي الله عنه. من بعد فاش مشى عند النبي صلى الله عليه وسلم قال ليه اش هادشي درتي في راسك، علاش درتيه؟ قال ليه يا رسول الله والله بغيتيني نعاودها غدي حتى نعاودها غد. رضي الله عنه. النبي صلى الله عليه وسلم قال لي لا بركه صافي. شوف القوه ديالهم وديك الحماس اللي فيهم باش يبلغوا الدعوه ديال الله سبحانه وتعالى، هكا كان الحماس فيهم وهكا تغلغل داك الايمان فيهم. هنا فاش كثر هادشي قريش تجمعوا وجلسوا قالوا شكون هذا كاع اللي كيسب الالهه ديالنا ويسفه الاصنام ديالنا ويكذب حتى الاجداد والاباء ديالنا؟ شكون هذا؟ لو تيسولوا راسهم شكون اللي كيحمي محمد، شكون اللي كاين محمد في الجوار ديالو؟ قالوا اللي كيحمي محمد هو عبد المطلب. قرروا انهم يمشيو عند عبد المطلب يجلسوا معاه باش يقدروا يلقاو شي حل. جاو عنده وقالوا ليه يا ابا طالب هذا ولد خوك كيسب في الالهه ديالنا، وشفتي شنو داير في مكه، وشوف الحاله اللي وصلنا ليها، يا غادي تسكتوا انت وبخاطرك وداكشي بيناتكم، يا حنا خلينا نتصرفوا معاه. من طبيعه الحال ديك النخوه ديال العرب قال ليه لا، قال ليه هذاك ولد خويا وما غاديش نخليه، غيبقى في الحمايه ديالي. هما فاش سمعوا هذا الجواب وما يمشيو، وبقى النبي صلى الله عليه وسلم كيدعي للدعوه ديالو تحت الحمايه ديال ابي طالب. من مور هذا اللقاء قريش ما عجبهاش الحال، هادشي كثر وعيق، قرروا انهم يعاودوا يمشيو عند ابي طالب. بعض المرات كنقول عبد المطلب راه غير تنغلط مره حيت عبد المطلب هو الاب ديال ابو المطلب، وابو المطلب هو العم ديال النبي صلى الله عليه وسلم. شي علاش هذا الغلط مره غادي تسمعوا، ولكن راه من هنا لقدام القصه كلها ابي طالب ماشي عبد المطلب. فاش مشاو قريش عند ابي طالب هاد المره قالوا ليه هذا كيسب الالهه ديالنا وما كيخلي ما يدير لينا ووالدينا وجدودنا، وتيقول باللي ما كانوا على حتى شي حاجه. هادشي راه زاد بزاف وراه خلق الفتنه بيناتنا، ما تخليش هادشي يزيد يكبر، حاول انك تسكت ولد خوك. ابا المطلب فكر في هادشي مزيان اللي قالوا ليه هاد المره، وفكر بلي هادشي غادي لواحد الفتنه كبيره اللي غادي توقع وما غادي يلقاو ليها حتى شي حل. هو يجمع بنو عبد المطلب كاملين، جمعهم وجلسهم، وجا النبي صلى الله عليه وسلم تا هو يجلس النبي صلى الله عليه وسلم قدامه وبدا يهضر معاه. قال ليه يا ابن اخي، يا ولد خويا، راه عاوتاني جاو عندي القريشيين كيتشكاو ليا منك، وقالوا لي هادشي كامل اللي كدير معاهم راه هادشي ما مزيانش، وإلا زدتي راه تقدر تكون شي فتنه، وشوف كي دير انك تبقى ساكت وما تبقاش تدعي لهاد الدعوه ديالي، ولا الا ما بغيتيش تحبس قولها لينا باش نعرفوا نديروا شي بلان اللي يخلينا نتجنبوا هاد الفتنه هادي اللي غادي تكون. هنا النبي صلى الله عليه وسلم بقى ساكت حتى سال عمو هو يقول ليه القوله ديالو المشهوره، شي تيقول صحيحه وشي تيقول ضعيفه، ولكن حنا ما عندنا ما نديرو. السيره ما كتعاملش كما كيتعامل القران، حيت السيره عندنا هاد المصادر هادو صافي، اما القران راه محفوظ من عند الله. داكشي علاش داكشي اللي قريناه غادي نحاول نوصلو لكم وصافي. هنا قال ديك القوله ديالو المشهوره، قال ليه يا عمي والله لو آتوني بالقمر من يميني وآتوني بالشمس من شمالي على أن أدع هذا الأمر لا تركته
حتى يفصل الله بيننا صلى الله عليه وسلم. ابو المطلب فاش سمع الجواب ديال النبي صلى الله عليه وسلم وشافوا باللي هو مصر على انه يدعي لهاد الدعوه هذه ومصر انه ما يحبش، قال ليه تا انا كون على يقين انني غنبقى ديما حاميك وغتبقى في الجوار ديالي. ناضوا ولاد عمامو قالوا ليه حتى حنا معك، واخا كتسب الالهه ديالنا وكتسفههم حنا معك. ديك القضيه ديال انا وخويا على ولد عمي وانا وولد عمي على براني هي هذه اللي خدموها معاه. قالوا ليه قول اللي بغيتي وحنا معاك، واخا تكون ضد داكشي اللي كنعتقدوه وداكشي اللي كنقولوه حنا معاك ومدافعين عليك. باش ما كانوا الصراحه طلعوا معاه رجوله. من هنا كانت القوه ديال النبي صلى الله عليه وسلم في نشر الدعوه. من مور هذا الاجتماع هذا النبي صلى الله عليه وسلم فحال الا لقى راحته وعجبوه الحال، وهنا ما كيفلت شي فرصه باش ينشر الدعوه ديالو، سواء بين الناس، سواء هو غير شي واحد، سواء بين الحاجيج، اي بلاصه، اي لقاء، اي اجتماع تيكون فيه ضروري ما ينشر فيه الدعوه ديالو صلى الله عليه وسلم. ولا كيهضر وهو واخد راحته وكل شيء يسمع بدون تردد. هنا قريش ما قدرتش انها تزيد تصبر وما زادش عجبها الحال، وهذا الشيء وصل واحد النيفو اخر ما كانوش كيتخيلوا انهم يوصلوا ليه. هي هذيك فاش فكروا وقالوا يمشيو عند ابو المطلب مره اخرى، مشاو عنده المره الثالثه، ولكن هذه المره بواحد اللوفر اللي غريب بزاف. اختاروا واحد الشاب من قريش كان سميتو عمار بن الوليد. كان شاب عنده الفلوس وعنده نسب وعنده شرف وكلمته مسموعه وبوغوس ديال بصح، كان زوين، كان من اجمل الشباب اللي كانوا في مكه. جاو عند ابو طالب قالوا ليه حنا ما بقيناش قادرين نصبروا، هادشي فات الحدود وجيناك بواحد البلاني اللي كان غادي يعجبك. هو عماره ديروا ولدك وغادي نسبوه ليك وغادي يولي ولدك، وعطينا بلاصتو محمد نتصرفوا معاه بيناتنا، لقاو معاه شي حل. يعني بغاو يبدلوا محمد صلى الله عليه وسلم بهذا عمار بن الوليد. هنا ابو طالب من بعد ما سمع هذا اللوفر هذا بقى يضحك ويتعجب، قال لهم والله الا نتوما راكم حمقين، اليوم تعطيوني ولدكم نتوما انا نكبروه ونربيه، وانا نعطيكم ولدي باش تذبحوه. ما عرفت كي درتوا لهذا الشيء. اش هذا العرض؟ قولوا لي شكون هذا اللي قالها لكم؟ لا راه هو ما قالش هكا. المهم قال لهم لا والف لا، انه ولدي ولن اعطيه لكم. مهم هنا ابو طالب رفض لهم الطلب، وقريش صافي تلفات لهم الجره وما بقاو عارفين شنو غادي يديروا. هنا بداو جوج ديال الحوايج، قالوا اجيو نجيبوا محمد ناقشوا معاه على الله وعسى انه بالنقاش نلقاو واحد الحل لهذا الشيء اللي واقع. ديك الساعه الا ناقشناه وما لقينا حتى شي حل وما خرجنا بحتى شي نتيجه، الساعه نخرجوا ليها طاي ونواجهوه باش ما كانوا تحت اي نتيجه كما بغات تكون مستقبلا. بداو كيفكروا شكون هذا اللي غادي يصيفطوا ليه باش يناقشوا، وهما يتفقوا على الوليد بن المغيرة، وشي كيقول انه كان عثبة بن ربيعة. المهم الرواية المشهورة فيها انه واحد فيهم مشى عند النبي صلى الله عليه وسلم وهو يجلس معاه حدا الكعبة وبداو كيتناقشوا.